العلم الوطني المغربي يرفرف بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا نظمت الجمعية المغربية الأمريكية للثقافة مسيرة للسيارات جابت الانترناشونال درايف، أحد أشهر الشوارع بمدينة أورلاندو بولاية فلوريدا، بحضور الجالية المغربية المقيمة بالولايات المتحدة وكندا، وذلك تخليدا للذكرى 48 للمسيرة الخضراء المظفرة. احنا جد سعداء بهذا اللقاء ديال اليوم. كنخلدوا الذكرى 48 من المسيره الخضراء، وكذلك النسخه الرابعه من هذا الرالي بالسيارات اللي كنديروا في مدينه اورلاندو بالولايات المتحده الامريكيه. الحمد لله اليوم جمعوا عندنا ناس من جميع ولا اغلب الولايات نقدروا نقولوا، وكانوا ناس من كندا الحمد لله اللي جاوا باش يحتفلوا معنا اليوم، وكان حفل رائع. وحنا دائما رغم اننا بعاد ولكن المغرب دائما كيسكن في القلب، ودائما ايضا وراء جلاله الملك نصره الله وايده جنودا مجندة. جد سعيدة بهذه الاحتفالية الرائعة اللي كنحتفلوا بها بذكرى 48 للمسيرة الخضراء. فرحت بزاف لأنني شفت كاينين بزاف ديال المغاربة العالم اللي كيفتخروا بالوطن ديالهم، وجاو لهذا الرالي باش أنهم يبينوا الحب ديالهم للوطن ديالهم. يأتي تنظيم هذا الحدث في نسخته الرابعة في ظل الزخم الدبلوماسي المتواصل الذي تعرفه قضية الصحراء المغربية، من خلال كسب مخطط الحكم الذاتي الذي يقترحه المغرب كحل جاد وعادل وذي مصداقية، تأييدا واسعا لوضع حد نهائي لهذا الملف المفتعل الذي طال أمده. نحييكم اليوم بهذه الذكرى التي نحيي فيها ونخلد فيها المسيرة الخضراء هون بمدينة أورلاندو. عاش الملك، ديما مغرب والصحراء مغربية. سعيدة بالتواجد ديالي معكم هنا بأورلاندو من أجل إحياء ذكرى المسيرة الخضراء اللي هي رمز للسلم والسلام. كرئيسة الهيئة الملكية بكندا كنعتز بمغربيتي، وما يسعني إلا أن نجي ونحضر معكم في هذا العرس المغربي. ديما معكم ديما المغرب. الحمد لله الجالية ديالنا في أمريكا نهار على نهار كتكبر. مرحبا بكم عندنا، إلا ما كنتوش معنا اليوم العام الجاي نشوفكم معنا. وبهذه الأجواء الاحتفالية تؤكد الجالية المغربية بالولايات المتحدة الأمريكية وكندا وغيرها من دول العالم ارتباطها الوثيق بالعرش الملكي وبوطنها الأم، كما تؤكد هذه الأجواء إصرار الأبناء على مواصلة ما قام به الآباء والأجداد خدمة لهذا الوطن العزيز. أنه لا نحيا